كارمتي أنيقا قطي كذالتي ربي. تقول الحكاية أنه كان في قديم الزمان على سواحل المحيط الهندي عند نقطة الالتقاء مع البحر الأحمر، هناك قبالة شواطئ خليج عدن، شيدت مملكة عظيمة حضارتها في زمان ما قبل الميلاد بعشرات القرون. تلك الحضارة حيرت علماء التاريخ ولم يجمعوا قطعيا على مكان وجودها بالتحديد، إلا أن جميع الدلائل تشير على أنها بنيت على سواحل شمال غرب الصومال، وتفيد الحكاية أن اسمها مملكة بنط. إلا أن آثار الملكة الفرعونية حتشبسوت قد سجلت أخبار بعثتها التجارية إلى تلك المملكة على جدران معبدها بالدير البحري بالأقصر. يجمع العلماء على أن مملكة البنط هي لؤلؤة الحضارة القديمة المفقودة، لأنها كانت على علاقة وثيقة مع مصر القديمة، حيث أنها كانت محطة لتبادل السلع مع الحضارات الأخرى، وخاصة حضارة مصر القديمة، فكانوا يجلبون منها الذهب والبخور للمعابد، والعاج والإبنوس واللبان والنسانيس، وحيوانات كثيرة كالنمور والقرود والأشجار النادرة. ثم تستمر الحكاية فتقول: لهذا كانت قفط مركزا هاما في التجارة في مصر، وقفط هي مدينة تقع على شواطئ الممر القصير بين نهر النيل والبحر الأحمر، حيث تستطيع القوافل التجارية البحرية الانطلاق من قفط إلى مملكة البنط، وتستطيع الوصول إلى مملكة البنط في 5 أيام فقط. وخلال عهد الأسرة المصرية الحاكمة الخامسة كانت أول بعثة معروفة إلى بلاط مملكة البنط في عهد فرعون مصر ساحورا، والذي يعني اسمه أنه المقرب من راع، وهو ثاني فراعنة الأسرة الخامسة في مصر القديمة، والذي حكم مصر لمدة 12 عاما في القرن 25 قبل الميلاد. أرسل أول بعثات إلى بلاط بنط في جنوب البحر الأحمر لإحضار المر وأحجار كريمة مالاكيت والإلكتروم، وهي عبارة عن سبيكة من الذهب والفضة. ثم تقول الحكاية بأن ساحوراع فرح فرحا شديدا بنجاح تلك البعثة، وسجلها على لوحة منقوشة في معبده الجنائزي تصوره منحنيا أمام شجرة المر في حديقة قصره. ثم تستمر الحكاية أنه خلال الأسرة المصرية الخامسة قامت بعثة إلى بنط في عهد جد كارع، قام بها القبطان باورجد. وجد كارع هو الملك الثامن من ملوك الأسرة الخامسة، ويسمى بأزيس، حيث شيدت في عصر أزيس الكثير من الأعمال العظيمة، حينما أتى بقزم من الأنواع النادرة من مملكة البنط في الصومال. كما أرسل الملك منتوحتب الثالث بعثته إلى بنط، وعلى رأسها قبطان يدعى حنينو. أما ما يفسر سر سعادة الفراعنة بنجاح الحملات التجارية مع مملكة البنط هو حاجتهم الماسة إلى البخور، لأن تقديم البخور والمر إلى الآلهة كانت من الطقوس الهامة في مصر القديمة، فكان الكهنة يقدمونها للآلهة يوميا. كما كان يقوم بتلك الطقوس فرعون بنفسه
في احتفال كبير مهيب. أما الشيء الذي صرح بأن مملكة بنط تقع في شمال غرب القرن الإفريقي في الصومال تحديدا، أنه بعد اكتشاف معبد الملكة حتشبسوت حيث وجد عليه كتابة باللغة الهيروغليفية تقول أن الآلهة قد حددوا حدود مصر جنوبا حتى بنط، مما يدل على أن بنط كانت قريبة من مصر. تباينت آراء العلماء في تحديد موقع بلاط مملكة البنط، والتي قامت الملكة حتشبسوت حاكمة مصر في الفترة ما بين عام 1479 وعام 1458 قبل الميلاد. قامت تلك الملكة بزيارة خاصة إلى مملكة البنط حينما كانت تسمى بأرض الأسلاف، أي أنها أرض الآباء، إلا أن التوقعات تشير على أنها ما تعرف حاليا بالصومال. وكلمة أرض الأسلاف ترجح القول الذي يقول بأن أسلاف المصريين هم من مملكة البنط، إلا أن جميع الاكتشافات التي اكتشفت في مصر تدل على أن الحضارة المصرية هي من أقدم الحضارات، ولا يمكن أن تكون مملكة بنط أقدم من الحضارة المصرية. عكست تلك الزيارة التاريخية عمق الروابط الوثيقة التي جمعت الحضارة الفرعونية وحضارة بلاد مملكة البنط القديمة، إذ قام ملك وملكة بنط بنقش صور استقبال الملكة الفرعونية على جدران المعابد احتفاء بتلك المناسبة وتخليدا لذكراها التي بقيت حاضرة حتى يومنا هذا. إذ استنتج علماء الآثار من ذلك التوثيق الكثير من الأمور، والتي كانت مدهشة في كثيرها. منها مثلا أن ملكة بنط كانت تعاني من مرض الفيل في رجليها المتورمة، وتفيد الحكاية بأن مملكة بنط قد عاشت لمئات السنين في أمان ورخاء، وشكلت ملاذا للأمم الأخرى، إذ أنه في القرن السادس قبل الميلاد ونتيجة لأزمة سياسية اقتصادية ضربت بلاد الفراعنة هاجر إليها نحو 200,000 من قدماء المصريين بعدما عبروا بلاد النوبة وإثيوبيا باتجاه شمال شرق إفريقيا وصولا إلى مملكة البنط، والتي كانت تشكل قديما أحد أهم مراكز التجارة العالمية، إذ كان البحارة والتجار القدامى الموردين الأساسيين لكل من اللبان والتوابل التي كانت تعتبر من أقيم المنتجات بالنسبة لقدماء المصريين والفينيقيين والبابليين على حد سواء، الذي ارتبطت بهم جميعا القوافل التجارية الصومالية، بينما أقام قدماء صوماليو مملكة البنط مع تلك المملكات علاقات تجارية. هذه هي مملكة البنط باختصار، وهذا ما تفيد به الحكاية. وإلى لقاء مع مملكة جديدة من الممالك القديمة. هذا سلام الله عليكم، كان معكم على الدوام عمر العلاونة. أرجو الاشتراك بالقناة وتفعيل زر التنبيهات حتى يصلك كل جديد من هذه القناة، ولا تنسانا بفضلك من اللايك والتعليقات. وإلى لقاء قريب، هذا سلام الله عليكم جميعا.